كيفية إضافة وتنسيق كود الوقت وعمل مولد للقناع. نبدأ أولا بكود الوقت تايم كود. يقوم هذا الفلتر بوضع بيان بالوقت على الشاشة، وله عدة أشكال لنسق العرض يمكن اختيارها من قائمة تايم كود فورمات، وتحتوي أشكالا لعرض توقيت الساعة والدقيقة والثانية وأجزاء الثانية، وكذلك رقم الفريم أو الإطار. من Horizontal Alignment نحدد موضع الاتجاه الأفقي للكود في اليسار أو المنتصف أو اليمين، ومن Vertical Alignment نحدد الموضع الرأسي، ومن Width نتحكم في عرض الكود، ومن Height نتحكم في ارتفاع الكود. كما يمكن اختيار إحدى التنسيقات من قائمة النماذج سابقة الإعداد. الفلتر الثاني مولد القناع Mask Generator، ويفيد في عمل قناع بدلالة الإضاءة أو الألوان الأساسية للفيديو، حيث يحوله إلى لون شفاف يؤدي لظهور المقطع الخلفي من خلاله. نعكس القناع لتوضيح استخدامه بتفعيل مربع Invert. ومن قائمة Type نحدد نوع القناع أو الشفافية، إما عن طريق درجة الإضاءة أو بتحديد لون معين من الألوان الأساسية. ومن المؤشرين Low In و High In نتحكم في قيم الحد الأدنى من الشفافية. ومن المؤشرين Low Out و High Out نتحكم في قيم الحد الأعلى من الشفافية. كما يمكن الاختيار من بين النماذج سابقة الإعداد من قائمة Preset. نطبق الفلتر على مثال لنار مشتعلة ونشوف نتيجة العمل.